فعلى المسلم أن يكون دائما عبدا لله، لا يكون عبدا لله في وقت من الأوقات. والله إذا علم من العبد أنه سيعود إلى المعاصي بعد رمضان فإنه لا يتقبل منه عمله في رمضان، لأن التوبة المؤقتة لا تقبل عند الله. فمن شرط التوبة أن يعزم أن لا يعود إلى الذنوب والمعاصي دائما وأبدا. كان بعض السلف يقول بعد شهر رمضان: ليت شعري من المقبول منا فنهنيه، ومن المردود منا فنعزيه. أيها المقبول هنيئا لك، وأيها المردود أحسن الله عزاءك. وماذا يؤمننا يا عباد الله أن نكون من المردودين؟ قال الله جل وعلا في صفوة عباده المقربين: إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا. إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين. قال سبحانه: والذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون أولئك يسارعون في الخيرات وهم لها سابقون. قالت أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها: يا رسول الله، أهم الذين يزنون ويسرقون ويشربون الخمر؟ قال: لا يا ابنة الصديق، ولكنهم يصلون ويتصدقون ويصومون ويخافون أن ترد عليهم أعمالهم. ونحن مع إساءتنا آمنون من عذاب الله، وهم مع إحسانهم خائفون من عدم القبول. عباد الله، إن من علامة قبول الحسنة بعدها. فإذا أردت أن تعرف هل تقبل منك شهر رمضان فانظر حالك بعده. فإن كنت بعد رمضان أحسن حالا مما قبله، تغيرت أحوالك إلى الخير، فاعلم أنك مقبول عند الله عز وجل. وإن كنت على العكس من ذلك فاعلم أنك مردود. أعلم أنك مردود، ولكن لا تقنط من رحمة الله ولا تيأس من روح الله، فتب إلى الله، والله يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن السيئات ويعلم ما تفعلون.